Bonjour, salam mes amis le compétition mes abonnés inchallah تكونوا كاع بيان معكم توجور في الناس فلوكس بور اون نوفيل فيديو ان شاء الله. دونك في لا فيديو هذه حبيت نبارطاجي معكم ان سوجي تري امبورطون كونسيرنون كيفاش تبوستولي بور اون كونديداتور في لونيفرسيتي باري ساكلاين. افون سا درت لكم فيديو كيفاش ديروا تسجيل في لونيفرسيتي باري ساكلاين، كومون كريي ان كونت في لونيفرسيتي باري ساكلاين. المرحله الاولى نخليكم اللين تاع لا فيديو هذيك باش تعرفوا كيفاش تكريا كونت في لونيفرسيتي باري ساكلاين. دونك اجوردي المرحله الثانيه راح ندير لكم فيديو كيفاش تبوستولي بور اون كونديداتور في لونيفرسيتي باري ساكلاين، جميع التخصصات كاينه. دونك بريميرمون ابونيكم لاشين يوتيوب فيرنس بلوكس، بارطاجي لا فيديو هذه، لايكي لا فيديو هذه، فوالا مي زامي بور مونكوراجي. دونك سويفي لا فيديو جوسكا لا فان باش تعرفوا كاع المعلومات كل المراحل بالتفصيل كيفاش تبوستولي بور لا كونديداتور في لونيفرسيتي باري ساكلاين. اون كومونس الشرح ميزان. بونجور السلام ميزان بالكومبيتيان ميزابون ان شاء الله تكونوا كاع بيان. معكم توجور في ناس فلوكس بور اون نوفيل فيديو ان شاء الله. دونك اجوردي حبيت نبارطاجي معكم لانفورماسيون كيفاش تبوستولي بور لونيفرسيتي باري ساكلاين، لونيفرسيتي نون كونيكتي ا كومبيس فرونس. دونك تقدروا ديروا لي ديمارش كومبيس فرونس. بار كونتر تاني ديروا لانسكريبسيون في لونيفرسيتي باري ساكلاين، université non connectée à Campus France pour avoir plus de chances d'avoir une acceptation في l'université هذه. تاني نخليكم ليان تاع لي université non connectée à Campus France، درت فيديو على لي زوتر يونيفرسيتي تقدروا تسجلوا فيها، نخليكم ليان في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو هذه نتاع لي زوتر يونيفرسيتي. دونك في لا فيديو هذه راح ندير لكم الشرح كيفاش تبوستولي بور لي فورماسيون اللي كاينين في لونيفرسيتي باري ساكلاين. افون سا درت لكم اون فيديو كيفاش ديروا تسجيل لا كرياسيون دو فوتر كونت في لونيفرسيتي باري ساكلاين، نخليكم لين تاع ما فيديو كونسيرنون تسجيل او فتح حساب في جامعة باري ساكلاين في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو هذه باش تعرفوا كيفاش تكريو ان كونت في لونيفرسيتي باري ساكلاين. فوالا دونك بور بوستولي كونديداتور نكليكيو هنا نوفيل كونديداتور، تجيكم لاباج هذه كيما راكم تشوفوا نوفيل كونديداتور. كاين لي كاز هادو فورماسيون، ايتا سيفيل، باركور اكاديميك، ستاج، باركور بروفيسيونيل، انفورماسيون، ديفيرس، عندكم جوستيفيكاتيف وعندكم فاليداسيون كونديداتور. فوالا نبداو بالفورماسيون. شوا دو لا فورماسيون، عندكم ديبلوم شوازي، ماستر، عندكم مونسيون. هنا كاين قاع لي سبيسياليتي كيما راكم تشوفوا هنا، ادمينستراسيون ايكونوميك اي سوسيال، اغرو سيونس انفيرونمون، تيريتوار بيزاج فوري، ارشيف، ايكولوجي ايفوليوسيون، بيو انفورماتيك، بيولوجي سونتي، فوالا شيمي، كومونيكاسيون دي اورغانيزاسيون، كونطابيليتي كونترول او دي، كونترول دي جيستيون او دي اورغانيزاسيونيل، ديسان، دروا، droit de la santé, droit des affaires, droit international, droit privé, droit public, droit social, économie de l'environnement, de l'énergie et des transports, économie politique et institutions, électronique, énergie électronique automatique, énergie, ergonomie, éthique, finance, génie civil, gestion des ressources humaines, gestion territoire et développement local, histoire, informatique. فوالا كاين قاع دي سبيسياليتي كيما راكم تشوفوا في لا ليست هذه. فوالا نخير برك اون سبيسياليتي باش ندير لكم الشرح. نديرو باغ اكزومبل جيستيون دي ريسورس هومان. فوالا عندنا نيفو ديبلوم كاين ام 2، كليكيو ام 2. كون فورماسيون كاين ماناجمنت دي ريسورس هومان اي ترانسفورماسيون ديجيتال، كاين ماناجمنت ديفلوبمون دي ريسورس هومان سيت ايفري، ماناجمنت دي ديفلوبمون دي ريسورس هومان سيت فيرساي. فوالا هنا جوست نعطيكم لا فورماسيون تقدروا تبوستولي بور سيت فورماسيون. فوالا هنا في الشوا نتاعي عطالي برك 3 فورماسيون، نخير وحده منا. فوالا فوالا هنا يعطيكم لا فورماسيون كونسيرنون الشوا نتاع لا فورماسيون هذه.
management des ressources humaines et transformation digitale site EVSQ Guyane Court, voilà. Vous pouvez utiliser votre dossier de candidature, mais vous ne pourrez pas le valider avant le 4 juin 2022. Vous serez averti par mail une semaine avant le début de la prochaine session de candidature. Session de candidature pour cette formation comme de 4 juin 2022 et 4 2022 inclus, de 2/5 2022 et 16/5 2022. Voilà, هنا عطاكم l'information la date وقتاش ديروا validation de votre candidature في لا فورماسيون هذه. عندكم تخيروا كاين دو سيسيون كما راكم تشوفوا هنا. فوالا ابخي تكليكيو في ليطاب سويفون. هنا تجيكم لاباج هذه كما راكم تشوفوا ليطا سيفيل. هنا كما راكم تشوفوا هنا لاكاز تاع الفورماسيون ولات اونفير. فوالا دونك ليطا سيفيل عندكم انفورماسيون جينيرال، عندكم اوم او بيان فام تخيروا تكوشيو هنا وين كاين النجمه الحمراء هذه سي اوبليغاتوار. ديروا اوم نون دو فامي، ديروا اللقب درت فلوكس، برينو الاسم درت فاريناس، نون دوزاج دوزيام برينو تروزيام برينو سي با اوبليغاتوار، ما تعمروش لي كاز هادو خليهم هكذا. عندكم دات نيسونس درت 10 سبتمبر 1987. البي درت لالجيري، كل واحد يدير البي نتاعو وين يسكن اكزاكتومون. ناسيوناليتي ان درت الجيريان، فيل دو نيسونس درت بويرا، ديبارتمون اترونجي. عندكم ناسيوناليتي دو ما تعمروش لاكاز هذه خليوها هكذا فراغ. فوالا عندكم لادريس، عندكم نيميرو تليفون. فوالا درت 5 45 33 10 78. فوالا البي درت الجيري، ديروا النيميرو لارو، ديروا مكان او بيان الفيلاج وين تسكنوا اكزاكتومون. درت رو نيميرو 10 فيل دو بويرا، درت الكود بوستال درت 2008. فوالا لا فيل درت بويرا. هنا تقدروا تكليكيو في لاكاز هذه اونجستري اي كيتي. باغ اكزومبل ما عندكمش الوقت اوجوردي باش تكملوا لي زوطخ ايطاب، تكليكيو هنا و دوما باغ اكزومبل تكملوا لي زوطخ ايطاب ديريكتومون، ما تزيدوش تولوا تعمروا لاكاز تاع الفورماسيون ونتاع ليطا سيفيل، تكملوا ديريكتومون ليطاب سويفونت. فوالا جوست اون انفورماسيون على لاكاز هذه. دونك نكليكيو ايطاب سويفونت. دونك تجيكم لاباج هذه كيما راكم تشوفوا هنا لاكاز ايطا سيفيل ولا طونفير. نولوا لا تروازيام كاز باركور اكاديميك. عندكم تعمروا لي زانفورماسيون تاعكم كونسيرنون فو زيتود. عندنا بريميرمون بكالوريا او ايكيفالون الباك تاعكم. هنا درت لاني جبت الباك باغ اكزومبل اون 2009. مونسيون هنا ديروا تري بيان بيان اسي بيان. لا موين تاع الباك تاعكم اسكو جبتوه مونسيون تري بيان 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 اسي بيان بيان باسابل. انا درت بيان. فوالا لا سيري ديروا لا سيري نتاع الباك تاعكم، سوا باك ليتيرار ou bien لي لونغ ou bien scientifique. انا درت لي لونغ. فوالا البي درت l'Algérie. Première inscription dans l'enseignement supérieur français. Avez-vous déjà été inscrit dans un établissement français? هنا تكليكيو نو. cursus actuel ديروا واش راكم تقراو دركا. Où avez-vous suivi votre formation cette année? ديروا هنا لا كاز لا دوزيام هذه dans un établissement à l'étranger puisque حنا نقراو en Algérie. Voilà ou bien dans un autre pays. l'essentiel تكوشيو لا دوزيام كاز هذه dans un établissement à l'étranger. Voilà هنا ديروا واش تقراو actuellement. par exemple ندير نقرا ماستر نقرا ماستر 1. البي ندير l'Algérie. لا فيل ندير باغ اكزومبل بويرا. فوالا ليطابليسمون اكلي
pardon, l'université exemple أكلي محمد والحج. voilà. formation suivi نديرو psychologie par exemple. voilà. أنا كورسوس بريسيدون قبل الماستر واش كنتو تقراو. بريميرمون نكوشيو لا كاز هادي توجور ou avez-vous suivi votre formation l'année passée dans un établissement à l'étranger. voilà. نديرو par exemple licence puis نديرو toujours l'Algérie la ville. la licence أنا قريت في تيزي وزو ندير تيزي وزو. établissement l'université de تيزي وزو. formation قريت psychologie toujours. voilà. هنا باركور اكاديميك فوالا. انا هذا واش قريت انايا. نتوما اذا قريتو باغ اكزومبل ماستر دو ديرو ماستر دو ابخي ديرو لاني بروسيدونت افون ديرو ماستر 1 وديرو لا ليسونس تعمرو لي كاز هذا. انا ندير اوكان فورماسيون. فوالا. بيسك انا قريت برك عندي actuellement master 1 وعندي لا ليسونس. فوالا. والباك. هنا تريبونديو على لي كيستيون هادو. كيستيون ديفيرسي sur votre parcours académique. postulez-vous dans le cadre d'un programme d'échange international. تقولوا non. تكوشيو لا كاز هادي non. postulez-vous dans le cadre d'un double diplôme master grande école. تكوشيو non. pensez-vous faire ensuite une thèse de doctorat. تكوشيو non. ou bien oui. اللي يحب يدير دكتوراه يكوشي وي. انا ندير نو. فوالا. postulez-vous dans une autre université en France ou à l'étranger. تكوشيو non. avez-vous eu une interruption d'études pendant plus de 2 ans. هنا par exemple عندكم une année دوبليتو فيها y a pas de problème. تقدروا تبوستوليو تاني تقدروا تجيبوا une acceptation. تقولوا par exemple non. انا ما عنديش ما دوبليش ندير نو. فوالا. وتكليكيو ليطاب سويفونت. عندكم هنا كيما راكم تشوفوا الباركور اكاديميك اي اونفير. كملنا في لاكاز هادي سي بون. درك نروحو لي ستاج. لاكاز نتاع ستاج. فو ستاج عندكم راني عندكم دوري او موا. عندكم سوجي دو ستاج. عندكم لورغانيزم. عندكم ريسبونسابل. فوالا. هنا باغ اكزومبل ستاج نقولو درنا ستاج اون 2019 باغ اكزومبل. durée du mois أنا درت par exemple 3 mois. sujet du stage درت stage sur la psychologie. voilà. organisme par exemple نديرو entreprise privé. voilà. responsable نديرو برك هكذا. exemple نديرو سليم. exemple باش تفهموا برك. فوالا. هنا في لاكاج هادي تقدروا تاجوتيو دوطخ ستاج. اذا عندكم من دوزيام ستاج تكليكيو هنا يخرج لكم ستاج هذا البروميي كيما راكم تشوفوا هنا. درنا سوجي ستاج سور لا بسيكولوجي. ريسبونسابل فاليم. لورغانيزم انتربريز بريفي. دوري عندكم 3 موا راني 2019. هنا تاني تقدروا كي تكليكيو هنا اجوتي تقدروا ديروا دوطخ ستاج اذا عندكم دوزيام ستاج تروازيام ستاج. فوالا. انا ما عنديش درت برك ان سول ستاج. ديروا ليطاب سويفونت.
عندكم هنا كيما راكم تشوفوا لاكاز ستاج ولا طونفير. دونك نروحو لاكاز تاع باركور بروفيسيونيل. فوتر باركور بروفيسيونيل عندكم لاني لا دوري تاع الباركور بروفيسيونيل تاعكم، شحال خدمتو اكزاكتومون. عندكم هنا السوجي تكتب واش خدمتو اكزاكتومون، لورغانيزم وين خدمتو. فوالا اكزومبل نكتبو خدمت اون 2019. خدمت نقولو 6 موا. اورغانيزم اونتربريز بريفي. سوجي خدمت بار اكزومبل بسيكولوج. هذا كليكيو هنا اجوتي بور تاجوتيو ليكسبيريونس تاعكم. كيما راكم تشوفوا هنا سوجي بسيكولوج، خدمت بسيكولوج. لورغانيزم انتربريز بريفي لا دوري 6 موا لاني 2019. تقدروا تاني تاجوتيو دوطخ اكسبيريونس اذا عندكم. فوالا تكليكيو ليطاب سويفون. هنا كملنا في الباركور بروفيسيونيل كيما راكم تشوفوا هنا ولا طونفير. فوالا عندنا فورماسيون ديفيرسي. عندكم لا لونغ ماتيرنيل 1. نديرو اوتر بيسك لا لونغ ماتيرنيل تاعنا سوا تكون كابيل او بيان عرب. فوالا ديرو اوتر. لونغ ماتيرنيل 2 بيان سور ديرو فرونسي. نيفو دو لا لونغ فرونسيز سوا ديرو ديبوتون سوا اسي بون سوا تري بيان. باردون تري بون. نديرو بار اكزومبل بون. فوالا suivi possible de cursus en français. Bien sûr dire oui. Niveau de la langue anglaise كاين débutant assez bon très bon dire assez bon. Voilà. عندكم suivi possible de cursus en anglais تقولوا oui. هنا bourse pour l'année 2021-2022. Avez-vous postulé à un programme de bourse autre que le programme de bourse internationale de master de l'université Paris-Saclay? هنا تقولوا نو. فوالا ديفير كومون يفو كون لونيفرسيتي باريس ساكلين. كيفاش تعرفتوا على لونيفرسيتي باريس ساكلين. هنا كاين لي شوا امي اوتر انترنت صالون دو ليدوكاسيون بار اكزومبل نديرو انترنت. فوالا ابري ديرو ليطاب سويفونت. دونك كملنا في لاكاز نتاع فورماسيون ديفيرس كيما راكم تشوفوا هنا ولا طونفير. دونك نروحو لاكاز ريكومونداسيون. هنا مي زامي لي كومبيسيون لاكاز هادي اي تري امبورطونط. لازم تعمرو لاكاز هادي سينون ما راحش تقدروا تبوستوليو بور سات فورماسيون او بيان لي زوطخ فورماسيون. علاش؟ لا لتر دو ريكومونداسيون هادي امبورطونط. كيفاش ديروا لا لتر هادي؟ سي با سور بابي ولا تكتبوها ولا ان بروف رايح يكتب لكم لا لتر هادي. دونك كاين لي كاز هادو كيما راكم تشوفوا هنا. شاك فورماسيون لازم ديرو دو لتر دو ريكومونداسيون عند دو بروف. هنا عندكم البريمي ريفيرون معناتها البريمي بروف يعطيكم لي زانفورماسيون تاعو نون برينون لادريس ايميل تاعو. البروف اللي قراكم في الجامعه والتخصص تاعكم. ماشي تروحوا عند ان بروف ما تعرفوش كاع وتقولوا له هاك دير لي لتر دو ريكومونداسيون. لازم البروف اللي يدير لكم لا لتر دو ريكومونداسيون هو اللي ديجا قراكم افون بار اكزومبل في الماستر. فوالا او بيان في لا ليسونس او بيان. فوالا وعندكم دوزيام ريفيرون تاني يعطيكم زانفورماسيون تاعو البروف هذا. دوزيام بروف عندكم اللقب الاسم لادريس ايميل. فوالا وتكليكيو سور كونتاكتي سي ريفيرون. كي تكليكيو في لاكاز هادي لي دو بروف هادوك يجيهم دو ايميل انفواي بار لونيفرسيتي باريس ساكلي. لي زيميل هادو سي ان فورمولير رايح يعمرو فيه لي زانفورماسيون تاع الطالب هذا اللي راح يدير لا فورماسيون هادي. يعمرو تاني لا فورماسيون اللي راح يديرها او بيان اللي راح يقراها اون فرونس. تاني راح يقول بلي سي ان بون ايتوديون كان يقرا بيان كان يجيب دي بون موين دي بون نوت بوندون لاني ديتود نتاعو في الجامعه. تاني اون بون ديسيبلين. فوالا راح يشكركم هنا يقولوا بلي كنتو دي تري بون ايتوديون. فوالا
هنا كونسيرنون لا لتر دو ريكومونداسيون درت لكم ليكزومبل هذا نتاع البروف باغ اكزومبل سميتو سعيد سعدي فوالا. ليميل تاعو سعيد 2022 اجيميل اروباز باردون جيميل بوان كوم. هنا تديرو كونفيرماسيون تاع ليميل سعيد 2022 اروباز جيميل بوان كوم. كيما راكم تشوفو هنا جي ديجا كونتاكتي البروف هذا دونك لا لتر دو ريكومونداسيون اي اون اتونت. فوالا عندكم دوزيام ريفيرون دوزيام بروف درت ليكزومبل هذا باغ اكزومبل العيد لي دي ليميل العيد 2022 arobas gmail.com كونفيرماسيون تاع ليميل العيد فوالا دو 2022 arobas gmail.com. كيما راكم تشوفو هنا ليطا دافونسمون تاع لا لتر دو ريكومونداسيون اي اون اتونت. فوالا هذا اكزومبل برك باش تفهموا ميزامي. ما ديروش ليكزومبل هذا نتوما ديروا لي فغي نون برينون و ليميل تاع لي بروف اللي قراكم. فوالا هذا اكزومبل برك باش تفهموا. هنا تقدروا تبدلوا لي دو بروف هادو يا با دو بروبليم. تكليكيو برك سور رولونسي سي ريفيرون. فوالا وتعاودوا تعمروا d'autres profs. Voilà, il n'y a pas de problème. Juste concernant les deux lettres de recommandation qui تبعث l'université les deux formulaires هذوك les deux profs رايح يعمروا les deux formulaires هذوك و فاليديو les deux formulaires هذوك. يجيكم هنا الميساج هنا رايح ليطا دافونسمون نتاع لا لتر دو ريكومونداسيون تاعكم. هنا attente de recommandation تولي votre recommandation est soumise par le prof le premier prof. تاني هنا l'état d'avancement نتاع deuxième lettre de recommandation نتاع deuxième prof تولي هنا attente de recommandation تولي votre recommandation est soumise. Voilà. Après تروحو للكاز نتاع justificatif. Voilà. هنا تاني une étape très importante لازم تفورنيو كاع les papiers هادو demandés sinon votre candidature sera refusée. Voilà. Juste هنا نعطيكم une information concernant la taille des fichiers. Il faut pas dépasser 3 mégaoctets. Voilà. Les fichiers لازم يكونوا ما يديباسيوش 3 mégaoctets. تاني لازم يكونوا format PDF. Juste هنا les PDF sont acceptés. fichier PDF. Voilà. عندكم هنا justificatif obligatoire وعندكم justificatif recommandé. Voilà. Concernant justificatif obligatoire عندكم la lettre de motivation. Bien sûr كما تعرفوا كي تبوستوليو à une formation dans une université لازم ديروا une lettre de motivation. La lettre de motivation ديروا كيما l'exemple تاع Campus France ديروا بريزونطاسيون مقدمة عرض خاتمة. فوالا ديروا فوتر بروجي ديتود بروجي بروفيسيونيل وتهضروا على لا فورماسيون اللي خيرتو pourquoi vous avez choisi cette formation pardon spécialement. تهضروا على الجامعة هذيك تشكروا الجامعة هذيك. فوالا ديروا اون جينيرال اون لتر دو موتيفاسيون. فوالا نخليكم ليان de ma vidéo concernant l'exemple d'une lettre de motivation pour les universités françaises. تقدروا ديروا votre lettre par rapport à l'exemple que j'ai déjà partagé. نخليكم ليان تاع لا فيديو هذه في لا ديسكريبسيون نتاع لا فيديو. فوالا هنا عندكم tous les relevés de notes des années semestrielles validées depuis le bac à la date de la candidature. هنا par exemple أنا j'ai postulé pour M2 donc il faut fournir كاع les papiers concernant le master 1 la licence مع les relevés de notes نتاع الماستر 1 و la licence وتاني relevé pardon نتاع الباك ودير لهم dans un fichier PDF. فوالا عندكم هنا فوالا عندكم كوبي ديبلوم ديروا كاع لي كوبي تاع لي ديبلوم تاعكم شوا ماستر و بيان باك و بيان لا ليسونس. فوالا فورما توجور PDF ما يديباسيوش باردون 3 ميغا اوكتي.
عندكم كوبي بياس ديدونتيتي فوالا، سوا ديرو لا كارت ديدونتيتي تاعكم اون بي دي اف، و بيان ديرو الباسبور دو بريفيرونس، ديرو الباسبور تاعكم فوالا. عندكم اتيستاسيون دو نيفو دونغلي. هنا لا فورماسيون كو جي شوازي il demande une attestation niveau d'anglais. إذا عندكم لاتيستاسيون هادي باردون ديروها، إذا ما عندكمش يا با بروبليم. تاني يا دوطخ فورماسيون كي دوموند با لي تيست، كاين دوطر فورماسيون تاني سبيسياليتي دي فوا il demande لو تيست، دي فوا il demande با، دونك سي بارابور à chaque formation et à chaque spécialité voilà. Mais en général il demande pas le test voilà. عندكم justificatif de résidence en France. تاني هذا البابي جو بونس سي با دوموندي فوالا. عندكم هنا لي جوستيفيكاتيف ريكوموندي. عندكم دو دوسي فاب اوبليغاتوار بور توت لي بيرسون demandant une validation des acquis pour accéder à la formation. عندكم سكور et AU message. Les deux papiers هادو تاني responsable de la formation, il m'a confirmé que c'est pas obligatoire, c'est 3 papiers pour les étrangers. Voilà. Donc كي توجدوا كاع لي بابي هادو تعمروهم هنا في لاكاز هادي كيما راكم تشوفوا هنا انفير باغ اكزومبل. نكليكيو هنا نشوفوا واش يخرج فوالا. تروحوا للفيشي و تاجيتيو فو بابي فوالا. فورما توجور بي دي اف. الفيشي نو ديباس با 3 ميغا اوكتي فوالا باش تفهموا برك. ابخي تكليكيو في ليطاب سويفونت. دونك ابري كي تعمرو كاع الجوستيفيكاتيف هادو دوموندي مي زامي لي كومبيسيون. لا كاز هادي لي تاع الجوستيفيكاتيف اي تري امبورطون تاني. لازم تاجوتيو كاع لي بابي دوموندي ان فورما بي دي اف وما يديباسيوش 3 ميغا اوكتي. اذا ما درتوش لي بابي هادو فوتر كونديداتور سورا ريفوزي فوالا. دونك فات اتونسيون. هنا كي يولو كاع لي كاز هادو اونفير كيما راكم تشوفوا الفورماسيون ليتا سيفيل باركور اكاديميك ستاج باركور بروفيسيونيل انفورماسيون ديفيرس لي ريكومونداسيون كي يعمروا لي دو بروف هادوك لي دو فورمولير اونفواي بار لونيفرسيتي. هنا تولي لاكاز اونفير. تاني لاكاز تاع جوستيفيكاتيف كي تعمروا كاع جوستيفيكاتيف دوموندي بور لا فورماسيون شوازي تولي تاني انفير. تقدروا تكليكيو فاليداسيون دو كانديداتور. هنا اون انفورماسيون فاليداسيون دو لا كانديداتور. vous apprêtez à soumettre votre dossier de candidature au prochain jury de la formation. Attention, toute validation est définitive. هنا كي ديروا فاليدي ما كانديداتور سي بون. ما تقدروش ديروا تولوا بيان تعمروا لي كاز و بيان فوالا. دونك لازم تفيريفيو بيان كاع واش عمرتو ابخي ديروا فاليدي ما كانديداتور فوالا. دونك كيما قلت لكم افون ابخي كي عمركم لي دو بروف هذوك لي دو فورمول اونفواي بار l'université de Paris-Saclay concernant les 2 lettres de recommandation. Donc elle sera soumise par les 2 profs. هنا تولي لا كاز اونفير. تاني كي تعمروا كاع لي جوستيفيكاتيف هذوك دوموندي جي ديجا اكسبليكي كونسيرنون لي بابي فورنير فوالا. تاني لي كونديسيون فوالا. كي تولي لا كاز نتاع لي جوستيفيكاتيف اونفير تكليكيو سور لا كاز فاليداسيون دو فوتر كانديداتور فوالا. ابخي تكليكيو سور لاكوي توليو دون فوتر كونت مون كونت كيما راكم تشوفوا هنا. تلقاو لاباج هادي مي كانديداتور bienvenue dans votre espace de candidature. هنا مي كانديداتور en cours pardon puisque هنا j'ai pas encore validé la formation choisie. كي درت لكم ليكزومبل على مانجمنت دي ريسورس humaines et transformation pardon digitale
كيما راكم تشوفوا هنا l'état A validé. Je l'ai pas encore validé. عندكم la date limite de validation le 4/4/2022. هنا عندكم لا كاز هذه سوبريمي. هنا نعطيكم انفورماسيون كونسيرنون لو شوا هذا. تقدروا تدخلوا وديروا دي موديفيكاسيون في لي كاز هذوك، با بروبليم. تاني تقدروا ديروا سوبريمي لا فورماسيون هذه، تقدروا تسوبريميو لا فورماسيون هذه. جوست هنا il faut respecter la date limitée de validation اللي هي ال 4/4/2022. تاني تقدروا تاجوتيو كيما قلت افون سيت فورماسيون. كاين دوطخ سبيسياليتي بالك تلقاو قل de cette formation, mais tout en général, postuler au maximum de formation pour avoir plus de chances d'être accepté à l'université. كيفاش ديروا d'autres candidatures؟ تكليكيو توجور هنا في لاكاز نوفيل كانديداتور وتكملوا لي زيتاب كيما درت لكم الشرح. فوالا تعمروا لي كاز هذوك. فوالا جوست دي فوا دخلوا دون فو كونت في السيت l'université Paris-Saclay pour vérifier l'état de votre traitement de vos candidatures. Voilà, تشوفوا l'état d'avancement نتاع لي دوموند نتاعكم توجور في السيت. فوالا جوست ان شاء الله تعجبكم الفيديو، ان شاء الله نجيب نكسبليكي نجي في الماكسيموم باش ندير لكم الشرح بالتفصيل. درت لكم كاع لي زيتاب اسويفر ايطاب بار ايطاب كيفاش تعمروا لي كاز هادو. فوالا تاني كيفاش تبوستولي بور لي ديفيرون سبيسياليتي. درت لكم ان اكزومبل نتاع ماناجمنت دي ريسورس هومان اي ترانسفورماسيون ديجيتال باش تفهموا بيان كيفاش تبوستولي بور سيت كانديداتور. فوالا جوست نتوما كي ديروا لانسكريبسيون عمروا فو بروبر انفورماسيون بيسك انا درت لكم جوست ان اكزومبل باش تفهموا كيفاش ديروا ou bien comment faire votre candidature à l'université Paris-Saclay. Voilà. Donc إذا عجبتكم الفيديو هذه ديرونا لي لايك ماكس دو لايك ميزامي، بارطاجيو لا فيديو هذه. من لم يشترك في قناتي فليشترك بور مونكوراجي. اسم قناتي في اليوتيوب فيرناس فلوكس. تلقاو ليان نتاع ماشين يوتيوب في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو هذه. تاني نخليكم ليان نتاع لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو هذه، ليان تاع السيت l'université Paris-Saclay pour faire l'inscription. دونك بون شونس بور تو لو موند. ان شاء الله تجيبوا كاع دي زاكسيبتاسيون في l'université هذه. دونك بون شونس ا توس. ميرسي. تحياتي لكم فيرنس فلوكس. لا بروشين فيديو ان شاء الله. باي.